السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. Voilà, développement direct ou le développement indirect. متفقين. شنو الفرق ما بين développement direct و développement indirect؟ ملي تنقول développement direct نشرح لكم بعدا بالعربيه. انيمال من بعد ما دار لا فيكونداسيون ديالو عطانا واحد لوف، كنطلقوا من هاد لوف. هاد لوف اللي جاتنا اكوز ديال هذاك الفيكونداسيون اللي شفنا المراحل ديالها قبل. متفقين؟ واش ابخي لا ديفيزيون ديال هاد لوف غادي تعطينا واحد لومبريون، لي لومبريون غادي يدير باغ لا سويت واحد ديفلوبمون اللي ما عرفناش. الا كان ديريكت هذاك لو ديفلوبمون صافي غادي تعطينا واحد لومبريون اللي كيشبه لي بارون ديالو. متفقين اوتوماتيكمون. الا كان ديفلوبمون انديريكت كنتكلموا على ان لانيمال ما كيعطيناش واحد لومبريون، ما كيشبهش ما كيعطيناش واحد لادولت اوتوماتيكمون كيشبه لي بارون ديالو. يعني كيوقعوا ليه بليزيور ديفلوبمون عاد كيقدر انه يتحول يولي كيشبه لي بارون ديالو. متفقين. دونك ملي كنقول انا لو ديفلوبمون باغ ديفينيسيون مثلا راه شنو كنقصد به؟ سي لونسومبل دي زيتاب. متفقين؟ هي مجموعه من المراحل، ensemble des étapes qui aboutissent quoi à un adulte à partir d'un œuf. ça veut dire هي مجموعه من المراحل اللي كتخلينا نحصلوا على واحد الادولت، نحصلوا على واحد الادولت انطلاقا من اش؟ انطلاقا من البيضه. متفقين؟ فوالا. وقتاش كنتكلم على ديفلوبمون ديريكت كنتكلم على ديفلوبمون ديريكت هو ابري ليكلوزيون باغ اكزومبل ولا ابري لا نيسونس، يعني من بعد التفقيس الا كنا كنتكلموا عن لي زوفيبار، ولا من بعد لا نيسونس فاش كنتكلم على لي فيفيبار يعني الولوده. اما كنقول ابري ليكلوزيون يعني من بعد التفقيس، ولا ابري لا نيسونس بعد الولاده. شنو كنقول؟ بانه اون اوبتيان كنحصلوا على واحد لو بوتي. الا كان ديريكت كنقولوا كي راسومبل. متفقين؟ كي ريسومبل ان ادولت. متفقين؟ ولا تكلمت على انديريكت ça veut dire développement indirect c'est l'ensemble des étapes. متفقين؟ ولا مجموعه من المراحل اللي ابري واحد ليكلوزيون ولا ابري واحد لا نيسونس، يعني من بعد التفقيس ولا من بعد الولاده كنحصلوا على ايش؟ كنحصلوا على واحد لو بوتي كي نو ريسومبل با assez par ou à un adulte. Donc هنا ليكزامبل ديال ديفلوبمون ديريكت نقدر نعطيكم هنا جوج ديال لي زيكزامبل. اكزامبل الاول اكزامبل الثاني. عاد من كنلقاو هنا عند البوفان، كنلقاو حتى عند الفولاي. اما هذا ولود وهذا بايود ولكن عندهم ديفلوبمون ديريكت عادي جدا. دونك ملي كنقول ديفلوبمون ديريكت ماشي بالضروره يكون عند الولود ولا عند البايود. فولاي عند لي بوفان الابقار وعند الطيور. كيفاش داير هذا لو ديفلوبمون ديريكت؟ صافي دير كوا؟ صافي دير من بعد ما وقعت لنا لا فيكونداسيون. متفقين؟ يعني في لا فان ديال لا فيكونداسيون كنحصلوا على ايش؟ على واحد لوف، هذه سميتها اف. متفقين؟ هاد لوف اللي حصلنا عليها شنو دارت لنا دي ديفيزيون، دارت انقسامات. متفقين؟ صافي دير هاد لوف سوبي دي ديفيزيون، دارت لنا دي ديفيزيون. هاهي عندي نكتبها لكم هنا ديفيزيون. متفقين؟ يعني دارت لنا دي ديفيزيون. هاد دي ديفيزيون شنو داروا؟ عطاونا واحد لومبريون داخل لوف. متفقين؟ الا كنت كنتكلم على البوفان صافي دير راه باقي داخل لوف، داخل لو تيروس في الرحم. اما من عند الفولاي راه هادشي كنتكلم عليه على الاكستيريور. داكوغ؟ دونك الهدف الرئيسي هو لوف دارت بليزيور ديفيزيون عطاتني واحد لومبريون، واحد الجنين داخل البيضه. متفقين؟ عطاتني هاد الجنين اي باغ لا سويت شنو دارت هاد البيض؟ هاد لومبريون هذا شنو دار واحد لو ديفلوبمون. هاد لو ديفلوبمون ديريكت يعني واحد نمو مباشر باش شنو عطانا باغ لا سويت. اي ابري الا كنت كنتكلم عن البيض راه ابري واحد 21 جور ديال لانكوباسيون. متفقين؟ يعني من بعد واحد 21 يوم. داكوغ؟ دونك كنقولوا بان هاد لومبريون شنو عطانا لادولت لي باغ لا سويت غادي يكبر وغادي يكبر في لاطاي ديالو وغادي يكبر في لو بوا ديالو. فوالا وكيجي كيشبه لي بارون ديالو. متفقين؟ مي الا تكلمت دابا عند البوفان سي لا ميم شوز. داكوغ؟ حتى عند البوفان لا ميم شوز. شنو حتى هي كنطاقو منه. دابا ديما كنتكلم على ديفلوبمون ديريكت. حتى هو كينطلق لنا من لوف. داكوغ؟ كدير دي ديفيزيون كتعطينا امبريون
داخل لوف ولكن à l'intérieur du utérus هاد المره حيت البوفان حيت حيوان ولود متفقين اي بوي هاد لومبريون كيعطينا واحد لادولت يعني من بعد لا نيسونس قبيله من بعد ليكلوزيون عند الفولاي دابا من بعد لا نيسونس من بعد لا نيسونس عطانا واحد لادولت يعني درنا واحد لو ديفلوبمون ديريكت وهاد لادولت اوتوماتيكمون كيخرج كيشبه لي بارون ديالو دونك كي ريسومبل ا ان ادولت يعني كيشبه لواحد لادولت متفقين انا دابا نمشيو نشوفو ديفلوبمون انديريكت عاد من كنلقاو عند الضفادع يعني عند الغرون يعني عند الضفادع شنو تيطرا صافي دير ابري لا فيكونداسيون ديما كنتكلم ديفلوبمون راه كاين فرق ما بين ديفلوبمون ما بين سيكل دو ديفلوبمون اللي غنشرح لكم باغ لا سويت ملي كنقول ديفلوبمون صافي دير من بعد ما حصلت على واحد لوف متفقين هادي اوف درت لينا بلوزيور ديفيزيون باش عطاتنا شنو بلوزيور ديفيزيون باش عطاتنا واحد لومبريون هي عطاتنا امبريون عفوا امبريون هاد لومبريون اللي عطاتو لينا هنايا متفقين هاد لومبريون هذا باغ لا سويت دار واحد لو ديفلوبمون انديريكت باش غادي يعطينا واحد لا لارف شنو هي واحد حتى هي كائن حي صغير ما كيشبهش للضفادع داكا عليها كنتكلموا على لو ديفلوبمون انديريكت في هذه المرحله هذه هنا وقع لنا ديفلوبمون انديريكت باش عطانا واحد لا لارف داير على الشكل هذا صافي دير هاد لا لارف واحد لاتر فيفون كيدير التنفس ديالو عن طريق الحراشف متفقين يعني ريسبيراسيون برونشيال كيدير ريسبيراسيون برونشيال وعنده هاد لو كو عنده لو رول ديال لا ناتاسيون متفقين اي باغ لا سويت هاد لا لارف كتحول لينا لتيترال هاد التيترال هادي باش كتميز ان ما كتبقاش لا ريسبيراسيون برونشيال كتولي ريسبيراسيون بولمونير متفقين شوفوا المراحل شحال اللي كيدير باش يلاه يجي كيولي كيشبه لادولت لي بارون ديالو دونك لا لارف كتحول لينا لتيترال هاد التيترال كتميز انها كيولوا عندها رجيلات لي بات بوستيريور اي اونتيريور متفقين اي باغ لا سويت عاد كيعطينا واحد لو جون غرونو داكوغ عاد كتحول لنا جون غرونو صافي ماشي ديريكتومون في الاول لومبريون ما عطاناش ادولت كيشبه لي بارون ديالو عطانا لا ولا تيتراد عاد حصلنا عليه هنا قبيله لا هنا لومبريون ديريكتومون كيعطينا ادولت كيشبه لي بارون ديالو كي ريسومبل ان ادولت داكوغ هذا هو لو ديفلوبمون راه نشوفوا دابا السيكل دو ديفلوبمون صافي ديال غنمسح هادشي كامل نتكلم على لو سيكل دو ديفلوبمون سيكل صافي دير كوا صافي دير غتولي عندي دوره داكوغ صافي دير سيكل دو ديفلوبمون كنبداها مناش اول حاجه شنو التعريف ديال سيكل دو ديفلوبمون واحد لونسومبل دي زيتاب متفقين كيف ما هضرنا قبيله على ديفلوبمون هاد لونسومبل ديال لي زيتاب شنو كيديروا لنا لا ترانسفورماسيون دان نوف اون ادولت كابابل دو سو ريبرودوير يعني مجموعه من المراحل اللي كتحول لنا واحد البيضه الى ماذا الى واحد لادولت يقدر حتى هو من القدام يدير لا ريبرودكسيون داكوغ فوالا اول حاجه هنا نعطيكم اكزومبل ديال سيكل دو ديفلوبمون مثلا نتكلم على البوفان متفقين من نتكلم على البوفان نقول مثلا عندي الانثى هنا عندي الانثى وعندي الذكر صافي داروا واحد الكروازمون يعني لا كوبلومون تزوجوا داكوغ داروا لها التزاوج صافي دير كوا صافي دير شنو داروا فيكونداسيون داروا اخصاب فيكونداسيون ملي داروا هاد الفيكونداسيون علاش حصلنا على واحد لوف بيضه هاد البيضه هادي شنو دار دي ديفيزيون علاش حصلنا على امبريون هاد لومبريون شنو دار لينا ديفلوبمون اللي كنتكلم على هاد المناطق هادو في ديفيزيون فيكونداسيون دابا شنو دار لينا هنا دار لينا ديفلوبمون متفقين هاد لو ديفلوبمون يقدر يكون ديريكت يقدر يكون انديريكت الا كنا كنتكلموا مثلا على ليكزومبل ديال بوفان راه ديريكت حيت دغيا من لومبريون حيت من لومبريون غادي نحصلوا على اش نحصلوا على واحد لادولت اللي بالدور ديالو غادي يكبر وغادي يرجع لينا او ديبار يعني اما يعطينا شي ذكر ولا انثى اللي قادر انه يدير لا ريبرودكسيون ديالو الا كنت كنتكلم
نتكلم قال عطاني سيكل دو ديفلوبمون ديال ديال مثلا سيكل دو ديفلوبمون انديريكت. يعني شنو ولا كان ديفلوبمون انديريكت مثلا عند الجران عند الضفادع من لومبريون عطينا لارف من لا لارف تيتخاد ادولت عاد كتكمل الدوره. الهدف الرئيسي هو السيركل تكمل لينا. هادشي علاش كنسميوها سيكل دو ديفلوبمون. مفهوم؟ دونك الى هنا كنكون وصلت النهايه ديال هاد لا فيديو وديال هاد الشابيتر الاولى لا ريبرودكسيون شي لي زانيمو. كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا مزيان. اللي ما فهمش شي حاجه حاول يخلي لي ان كومونتير وهكا نقدر انني نعاود نشرح لكم لي شوز اللي باقي ما مفهومين.